السلام عليكم الشباب، j'espère que vous allez bien. اليوم ان شاء الله الرحمن الرحيم مع اول درس في la chimie. Comme vous voyez, transformation rapide et transformation lente. Alors قبل ما غادي نبدا، خصكم تعرفوا بانه في la chimie عندكم اربعة ديال الاجزاء، كل جزء فيه واحد العدد معين من الدروس. وهذا الجزء الاول ديال la chimie كتعتبر من بين اهم الاجزاء في la chimie، لاننا كنلقاو في النهاية ديال السنة واحد المجموعة من التلاميذ، ان لم نقل اغلبية التلاميذ، كيعانيو مع هذا الجزء الاول من la chimie اللي فيه هذا الدرس هذا والدرس اللي غادي نشوفو مع موراه مباشره. Donc فاش كتسمعوا transformation rapide et transformation lente، يعني bien sûr انا كنهضر على les transformations chimiques. وهاد les transformations chimiques كيعتمدوا لنا من الدرجة الاولى على les réactions oxydo-réduction. Donc هادشي علاش ما يمكنليش نتكلم على les transformations rapides ou lentes وانا مازال ما ضابطش les réactions oxydo-réduction. Donc هادشي علاش كيف ما كتلاحظوا هنا قسمت الدرس لجوج ديال الاجزاء. الجزء الاول هو réactions oxydo-réduction، والجزء الثاني عاد غادي يمكننا نتكلموا فيه على les transformations rapides et les transformations lentes. Donc تحاولوا تتبعوا معايا، هنا غادي نهضروا دابا على هاد les réactions oxydo-réduction. اول حاجة خصكم تكونوا عارفين في هاد la partie هذه هي les définitions. Alors شنو هو المشكل اللي كنلقاو هنايا عند التلاميذ بزاف؟ المشكل اللي كنلقاو هنايا كيقلبوا les définitions ديال l'oxydant مع ال réducteur، ديال l'oxydation مع ال réduction. Donc حنا شنو غادي نديرو؟ غادي ناخذ واحد exemple simple ديال شي demi-équation، كيف ما بغات تكون هاد demi-équation ديال l'oxydo-réduction. انطلاقا من هذاك l'exemple غادي نجبدو كاع هادوك les définitions اللي غادي يمكننا نحتاجو. Donc غادي par exemple غادي ناخدو Cu2+ aq plus deux électrons، هنا عندي deux flèches، غتعطينا Cu solide. Donc لاحظوا معايا بلي هاد Cu2+ حدا هنايا plus deux électrons، بمعنى هاد Cu2+ هو اللي خدامنا les électrons. هذاك l'élément، l'espèce chimique اللي كياخذ les électrons، soit 1 ولا 2 ولا 3، هو اللي كنسميوه oxydant. بالنسبة لل définition، oxydant، شنو هو oxydant؟ Est une espèce chimique capable de capter un ou plusieurs électrons. Donc كيف ما لاحظتوا معايا هنايا، جبنا اول définition اللي هو ديال oxydant. Oxydant يعني dans ce cas-là l'oxydant ديالي شكون هو هنايا؟ هو Cu2+، Cu2+ aq. وفي la chimie en général l'oxydant كنرمزو له ب OX، d'accord؟ Donc l'oxydant كنرمزو له ب OX، هذا بالنسبة للرمز ديال l'oxydant. Alors لاحظوا معايا بلي في هاد la demi-équation هادي عندي هنايا deux flèches. Alors شنو كتعني هذيك deux flèches؟ يعني تقدر تكون عندي la demi-équation مكتوبة في هذا الشكل، يقدر يكون l'inverse، بمعنى يقدر يكون عندي Cu solide هو اللي غادي يعطيني Cu2+ plus deux électrons هنايا aq. Les ions ديما تبقاو تشوفوا شي حاجة ion ديال les ions فيها plus ولا moins، ديما تبقاو ديروا لها aq، d'accord؟ Donc لاحظ معايا هنا هاد Cu باش يولي Cu2+، هنايا عندي plus deux électrons، ولكن هذيك plus deux électrons ما عنديش مع الجهة ديال les réactifs، عندي مع الجهة ديال les produits. يعني شنو وقع لهاد ال Cu باش يعطيوني Cu2+؟ راه فقدنا هنايا deux électrons. عاوتاني en général اي espèce chimique capable هنا de céder un ou plusieurs électrons هو اللي كنسميوه ال réducteur. Donc la deuxième définition ديالنا هي ديال réducteur. Alors, réducteur est une espèce chimique capable de céder un ou plusieurs électrons. Donc لاحظتوا معايا هنا جبنا دابا ال définition ديال l'oxydant وهنا ال définition ديال ال réducteur. Bien sûr هنا ال réducteur قلنا اللي عندي هنا هو Cu solide، Cu solide. وإلا كان l'oxydant كنرمزو له OX، alors يعني automatiquement ال réducteur غنرمزو له بال réd، d'accord؟ Donc ال réducteur نرمزو له. بالله. غادي تزيدوا تلاحظوا معايا بالنسبه لهاد la demi-équation، نهضر على هادي. الا كان هاد Cu2+ هو l'ox وكان عندي Cu هو ال red، يعني في هاد la demi-équation كندوز من l'ox لل red، صافي. فاش كنكون كندوز من l'ox لل red، donc هنا كنهضر على la demi-équation ديال ال réduction. كنمشي نشوف التالي، شنو لقيت في التالي؟ لقيت ال red، يعني هذه راه réduction. Donc la troisième définition، كتبوها هنايا بالاحمر، ديال ال réduction. هاد ال réduction هادي، شنو وقع لنا في هاد ال réduction؟ لاحظ معايا، عندي plus deux électrons، عندي مع الجهات les réactifs، ما عنديش مع الجهه ديال les produits. بمعنى في انه في ال réduction راه est un gain d'électrons. في ال réduction كان راه شنو كيوقع؟ كنربح انا les électrons. علاش؟ لان les électrons عندي مع الجهات les réactifs. فاش كيكون عندي les électrons مع الجهات les réactifs، هنا كنهضر على شي حاجه ربحتها. Par contre هنايا هاد ال Cu هو ال red و Cu2+ هو l'ox، donc هنا كندوز من ال red l'ox. فاش كنكون كندوز من ال red l'ox، donc هنا كنهضر على l'oxydation. Donc هنا oxydation. لاحظ معايا في هذيك la demi-équation ديال l'oxydation، فين عندي les électrons؟ عندي مع الجهه ديال les produits. Donc oxydation est une perte d'électrons، يعني كنخسر فيها les électrons اللي عندي. Donc كيف ما لاحظتوا هنايا، جبنا اربعه ديال les définitions: oxydant، réducteur، réduction، oxydation. هي واحد exemple simple، ماشي بالضروره يكون هذا، كيف ما بغا يكون l'exemple اللي عاقلين عليه نتوما ديال شي demi-équation. الا كان هاد Cu2+ هو l'ox وهاد Cu هو ال red، donc هاد Cu2+ و Cu كيشكلوا لنا ولا كيكونوا لنا ce qu'on appelle couple d'oxydoréduction. Donc couple d'oxydoréduction. Donc هاد ال couple ديال d'oxydoréduction عنده واحد le symbole. ديما كندير l'ox على اليسار هنا وكندير slash وكندير ال red هنايا على اليمين. يعني شنو هو هذا ال couple d'oxydoréduction؟ هو واحد ال couple constitué فيه l'oxydant وفيه le réducteur correspondant، d'accord؟ ضروري خصو يكون هذا ال réducteur، هذا خصو يكون ديال هذا l'oxydant. من بعد ما شفنا les définitions، غادي ندوزو لثاني حاجه عندي في les réactions oxydoréduction، اللي هي comment équilibrer les demi-équations, bien sûr, ديال l'oxydoréduction en milieu acide. Alors باش كيمكن لي ن équilibrer واحد la demi-équation، عندي واحد المجموعه ديال les étapes اللي خصني نحترمهم، صافي. هادوك les étapes بلا ما تحفظوهم، حنا غادي ناخذ واحد l'exemple، ومع الوقت ومع الخدمه ديال les exercices هادوك les étapes كيتحفظوا راسهم. Donc ناخذ par exemple واحد ال couple اللي هو Cr2O7² مع ال réducteur ديالو اللي هو Cr3+. Bien sûr هذا راه aqu وهذا aq، d'accord؟ Donc اول حاجه من نبغي ن équilibrer واحد la demi-équation، خصني نعرف اول حاجه شكون هو le réactif، بمعنى اما غادي يكون l'oxydant هو ال réactif او لا ال réducteur. Alors ماشي نتوما اللي ما كايناش شي طريقه اللي كنديرها ولا كندرسها باش كنعرف شكون هو le réactif. Alors le réactif راه كيكون عندي في l'énoncé ديال l'exercice، d'accord؟ Donc انا par exemple هنايا غادي ناخذ بان هاد Cr2O7² هو اللي قالوا لي هو ال réactif. كنجي لعند هذاك ال réactif اللي عندي في ال couple وكنسطر عليه هكا باش comme quoi كنعرف بان هذا هو le réactif، صافي. Alors من بعد شنو كنمشي ندير؟ كنجي كنشد هذاك le réactif، كنكتبو على اليسار Cr2O7² aq، كنخلي هنا واحد l'espace، صافي، وكندير deux flèches. تحاولوا ما تبقاوش تكبروا هذوك les deux flèches، وكنجي مباشره هنايا حدا هاد les deux flèches كنكتب ال réducteur. اللي correspondant هذا اللي هو Cr3+ aq. صافي، من بعد ما كنحط ال réactif على اليسار وال produit كنحطو على اليمين، كنمشي نقلب على شكون هو شي espèce chimique عندي هنايا في ال couple من غير l'oxygène والهيدروجين. Donc بالنسبه لهنا، هنا شحال عندي من atome؟ عندي l'atome ديال ال chrome و l'atome ديال l'oxygène. L'atome ديال ال chrome فيها 2 و l'atome ديال l'oxygène فيها 7. هنا عندي l'atome ديال ال chrome. Alors l'espèce chimique، غتقلب لي على واحد l'espèce اللي كيتعاود هنا وهنا من غير l'oxygène والهيدروجين. Donc اللي كيتعاود هنا وهنا من غير l'oxygène والهيدروجين هي l'atome ديال من؟ ديال ال chrome. Donc هذيك ال chrome هو اللي كيمثل لي l'espèce chimique, d'accord? Donc يعني غادي نجي لهنا، كنقول هنا شحال عندي مع هذاك l'espèce اللي لقيت؟ عندي هنايا 2 ديال Cr. Par contre هنايا عندي Cr وحده، يعني خصني équilibrer اول حاجه هذاك l'espèce اللي لقينا. Donc puisque هنايا عندي 2، ما غاديش ندير هنايا 2، كنضرب هنايا في 2 الفوق هكا. صافي، هذه بالنسبه لهذه المرحله. بالنسبه للمرحله اللي موراها، كنمشي ن équilibrer l'oxygène ب l'ajout ديال H2O، بمعنى شحال ما كان عندي ناقص ديال l'oxygène كنزيد قدو، ولكن مناش؟ من ال molécule ديال H2O. كيفاش؟ غادي نجي لهنا، شحال عندي من atome ديال l'oxygène؟ عندي هنايا 7، واخا مزيان. وهنا شحال عندي من atome ديال l'oxygène؟ ما عندي والو. يعني باش ن équilibrer هنايا هاد 7 ديال l'oxygène، كنزيد هنايا 7 ديال 7 ديال من H2O, d'accord? كندوز للمرحله اللي موراها. شنو هي المرحله اللي موراها؟ كنمشي ن équilibrer l'hydrogène ب l'ajout ديال H+, d'accord? Donc غادي نجي لهنا، شحال عندي هنايا من هيدروجين؟ عندي والو. غادي ندوز لهنا، شحال عندي هنايا من هيدروجين؟ ما تقوليش 2، راه عندي 2 fois 7 هي 14. Donc هنايا عندي 14 atomes d'hydrogène وهنايا ما عنديش. باش كن équilibrer قلنا l'hydrogène كن équilibrer ب l'ajout ديال H+. Donc شحال خصني نزيد هنا ال H+؟ خصني نزيد قد ديك الشيء اللي لقيت تما. شحال تما لقيت؟ 14. يعني هنايا غادي نزيد 14 ديال ال H+, d'accord? Alors كندوز للمرحله اللي موراها، وهذه هي اللي كيتلوه فيها التلاميذ بزاف، هي ما كيعرفوش équilibrer les charges، بمعنى ما كيعرفوش يزيدوا les électrons. غادي نعطيكم واحد الطريقه سهله بالنسبه l'équilibre ديال les charges. شوف معايا مزيان. دابا ضروري فاش كنكون وصلت حتى هنا كنكون عارف انا bien sûr فين هو l'oxydant وفين هو ال réducteur. Donc غادي نجي لهنا، الا كان عندي ال couple، donc l'oxydant راه باين هو هذاك اللي على اليسار. صافي، الا كان عندي ال couple، l'oxydant راه هو هذاك اللي على اليسار. و puisque قلنا حنايا l'oxydant هو اللي كيكونوا حداه les électrons، بمعنى هاد ال réducteur ما عمر هاد Cr3+ ما عمر تكون حداه هنايا plus شي un électron، plus 1 ولا 2 ولا 3، ما عمر يكون حدا ال réducteur حداه les électrons. شكون اللي كيكونوا حداه les électrons؟ هو l'oxydant. Dans ce cas-là, l'oxydant عندي هو Cr2O7²-. يعني هذا بالسيف عليا هنا هو اللي غادي يكون حداه، هو اللي يكون حداه les électrons. كنجي هنايا وكندير plus un électron، يعني ما عرفتش شحال هذيك n، تقدر تكون 1، 2، 3. حنا نشوفوا الطريقه كيفاش كنديروا نلقاو هذيك n. صافي، donc المرحله الاولى كنمشي حدا l'oxydant وكنزيد حداه un électron. Alors كندوز دابا للحساب les maths. كنجي بالنسبه لهذا، شحال هي la charge ديال هذا كامل؟ هي moins 2، ولكن ما تنساش هذا ال coefficient هذا اللي كيكون هنا. Donc هنايا عندي واحد، donc واحد في moins 2 هي moins 2. كنجي كنكتبها تحت هنايا صغيره. صافي، كندوز لهذا اللي موراه. هنايا عندي 14 مضروبه في plus 1 هي plus 14 هاي، وهنايا عندي n مضروبه في moins 1، donc هي moins n. صافي، donc يعني هذا العدد كامل اللي غادي يكون هنا هو ديك العدد ديال les électrons اللي عندي في هاد l'espace هادي كامل، d'accord? غادي ندوز لهنايا. Donc عندي هنايا 2 fois 3 هي 6 ولا plus 6. هذا خلاص ما عندوش la charge ديالو، راها nulle. Donc شنو كنمشي ندير؟ هاد deux flèches هي كتعني égal. ها هي صبحت عندي معادله من الدرجه الاولى. صافي، انا كنقلب على n، donc n غادي نجيبها لهنا وهاد 6 غادي تولي لهنا. Donc هنايا عندي moins 2 plus 14 هي 12، و 12 تجيني moins 6 هي 6، donc غتبقى لي n هي 6. صافي، donc وكنرجع وكنولي نعاود نكتب هاد l'équation هادي كامله وكنعوض ال n، غنعوضها ب6 ديال les électrons. وكيمكن لي من بعد نتاكد هنايا كيفاش كنسالي الحساب كامل. انا بغيت نتاكد بلي هذا الشيء صحيح، كنجي هنا كندير 1 في moins 2 هي moins 2، plus moins 2 plus 14 هي 12، 12 moins 6 هي 6. Donc هنايا عندي 6، وهنايا شحال عندي؟ عندي 2 fois 3 هي 6، donc عندي 6 6، donc راهم مقاد. D'accord? لاحظوا معايا باللي هاد l'équation هادي كتبين هنايا، غادي نكتبوها ولا ن équilibrer يو هاد les demi-équations فين؟ في ال milieu acide. Donc ما تقول لي انا باش غادي نعرف هاد demi-équation واش مكتوبه في ال milieu acide ولا في ال milieu basique؟ Alors غتمشي لل demi-équation، الا لقيتي كاينين H plus، donc هذيك راها في ال milieu acide. صافي، donc هنايا عندي H plus، donc هذه راه مكتوبه في ال milieu acide. ولكن الا طلبوا مني نكتب شي demi-équation ولا équation، حنا من بعد نشوفوا كيفاش غادي نلقاو l'équation في واحد ال milieu basique، خصني بعدا نكون عارف واحد جوج ديال les équations. شنو هما هاد جوج ديال les équations؟ خصني نكون عارف بان ال H plus plus ال H O moins اشنو كتعطيني هادي؟ عندي هنايا plus غادي يمشي لي مع ال moins، تبقى لي H H هي H 2، وبقى لي اوكسجين واحد، et donc غادي يعطيني l'eau. يعني H plus plus H O moins هي ال H 2 O. او لا، بعض المرات ما كنلقاوش مخدمين ال H plus، كنلقاو ال H 3 O plus plus ال H O moins. Donc لاحظ معايا هنايا عاوتاني ال plus غادي يمشي لي مع ال moins. هنايا عندي H 3 مع ال H هي 4 ديال les atomes ديال l'hydrogène، بمعنى deux atomes ديال d'hydrogène. Donc عندي 2 H 2، ها هي ولات 4، وعندي جوج ديال الاكسجين، غادي ندير هنايا O، ها هي 2 اوكسجين. يعني ضروري فاش نبغي نكتب واحد l'équation، واحد demi-équation ولا équation في milieu basique، ضروري خصني نكون عارف هاد جوج ديال المعادلات. Donc دابا غادي نشوفوا كيفاش غادي يمكن نكتب هاد l'équation هادي en milieu basique. ساهله مهله، كنشد هذيك l'équation اللي عندي مكتوبه في ال milieu acide، كنمشي نشوف شحال عندي فيها ديال les ions ديال H plus. Donc حنا شحال عندي من H plus؟ عندي 14. Donc الا لقيت 14، كنشد هذيك l'équation، كنزيد هنا في الجهه ديال réactifs 14 ديال H O moins، وهنا في الجهه ديال les produits كنزيد 14 ديال H O. بمعنى غادي نولي نكتب هاد l'équation هادي كامله اللي هي Cr 2 O 7 deux moins aq plus 14 ديال H plus، غادي نزيد حداها ال 14 ديال H O moins. صافي، حداها ديما plus 14 ديال H O moins aq، les ions ديما راهم aq، plus شحال لقينا؟ قلنا n لقيناها 6، plus 6 ديال les électrons. Voilà، هنايا عندي deux flèches، عندي هنايا 2 ديال Cr 3 plus، 2 Cr 3 plus aq bien sûr، plus 7 H2O، 7 H2O. شحال قلنا هنا زدنا ديال H O moins؟ زدنا 14. اذا حتى في الجهه ديال les produits حتى هي غادي نزيد هنايا plus 14 H O moins. صافي، يعني عندي معادله، زدت هنايا وزدت هنايا، بحال اللي ما كتسمى ما درت والو. دابا عاد كنرجع لهذيك la règle، الا كانت عندي H plus plus H O moins كتعطيني H 2 O. Donc الا جيت لهادي وضربت كلشي في 14 هنايا، غتبقى لي 14 H plus plus 14 من ال H O moins تعطيني 14 من ال H 2 O. صافي، يعني هادي كامله غادي نعوضها ب 14 H 2 O، هادي كامله نعوضها ب 14 H 2 O. Donc une fois كنعوض ال H plus وال H O moins بال molécule ديال l'eau، كيبان لي هنايا عندي الماء، هنايا عندي l'eau، وهنايا عندي l'eau. Donc يمكن لي ن simplifier لان هذه راها معادله. Donc هنايا عندي 7 ديال H 2 O، غادي ن simplifier بهادي مع هاد 14. Donc الا simplifiيت هذه مع شحال تبقى لي هنا؟ تبقى لي 7 H2O. صافي، وكنبغي نكتب l'équation ديالي كامله. هنا عندي Cr2، donc هنايا plus Cr2O7² aq plus 7 H2O plus 6 ديال les électrons. هنايا عندي deux flèches، عطاتني 2 Cr3+ aq plus 14 ديال HO-. Voilà، donc دابا ها هما les HO- بانوا. Donc فاش كيبانوا لنا les HO- مباشره غير غادي نشوف هاد l'équation، غادي واحد demi-équation، غادي نقول لك بان هادي راها en milieu basique. ولا شفنا les H+ غادي نشوف نقول لك هادي راها en milieu. وصلنا لاخر حاجه عندي في grand اللي هي réaction d'oxydoréduction. Une réaction d'oxydoréduction met en jeu deux couples. ضروري خص يكون عندي deux couples oxydant réducteur. شنو كيوقع لي هنا؟ كيوقع لي transfert d'électrons du réducteur de l'un des couples à l'oxydant de l'autre couple. L'autre couple، ضروري خص يكون عندي deux couples. Par exemple هنايا غادي ناخذ واحد جوج ديال les couples هنايا، MnO4- aq مع ال Mn2+. بالنسبه لل deuxième couple ناخذ ال Fe3+، Fe3+ aq مع ال Fe2+. دابا انا هنا طلبت منكم، قلت لكم يا ودي هنايا écrire l'équation d'oxydation ديال هاد les ions de fer 2 صافي مع les ions ديال permanganate. Les ions ديال permanganate هما هادو ال MnO4-. Alors يعني هنايا كنفهم باللي في هاد les deux couples، هذا ال Fe2+ وهذا ال MnO4- هما les réactifs. صافي، فهم معايا مزيان كيفاش غادي ندير نلقى l'équation. Donc اول حاجه غادي نمشي ندير هنايا كنخرج demi-équation ديال ال couple الاول وال demi-équation ديال ال couple الثاني. Donc هنايا عندي Fe3+ و Fe2+. شكون هو سما le réactif؟ هو ال Fe2+، هو اللي مسطرين عليه. Donc غنجي لهنا وندير ال Fe2+. Donc كون كنخلي l'espace هنايا، صافي، وكندير هنايا deux flèches وكنكتب تما هذا Fe2+، غادي نكتب l'oxydant اللي هو ال Fe3+. صافي، donc كنمشي ن équilibrer هنا راه قد قد ال Fe، l'espèce chimique، ما كاينش اكسجين، ما كاينش الهيدروجين، يعني مباشره غادي ندوز les électrons. صافي، donc les électrons فين غادي نزيدوهم؟ واش نزيدوهم جهه هذا ولا جهه هذا؟ قلنا ديما les électrons كنزيدوهم جهه l'oxydant، و l'oxydant هنايا عندي هو ال Fe3+، يعني غادي نجي لهنا ونزيد n ديال O moins، d'accord. Donc هنايا شحال عندي ديال les électrons؟ هنايا عندي 2. هنايا شحال عندي ديال les électrons؟ عندي 1 fois 3 هي 3، وعندي moins n في moins un هي moins n. صافي، donc يعني حصلت على المعادله، عندي 2 est égal à 3، 2 est égal à 3 moins n، يعني تجيني n هي 3 moins 2، يعني n شحال تجيني؟ هي 1، d'accord. يعني تما n عندي هي لقيناها هي 1. Donc ملي نمشي هذا الشيء لان كندير هادشي في ال brouillon وتا هادي، وندير هنايا plus un électron. Donc هنايا عندي هي 3، 3 moins 1 هي 2، donc بقات لي هنايا 2 وهنايا 2. غادي ندوزو لل deuxième couple اللي هو ال MnO4- مع ال Mn2+. شكون اللي خصني نكتب هنايا مع الجهه les réactifs؟ خصني نكتب اللي وقع له تما ال réaction، اللي هو les ions ديال ال permanganate اللي هما ال MnO4-. نخلي هنايا l'espace ونجي هنايا نكتب Mn، deux flèches، ونديرو Mn2+، Mn2+ aq. هادي aq وهذا aq، d'accord. Donc خصني نشوف هنايا شكون هو l'élément chimique اللي كيتعاود هنا وهنا من غير الاكسجين ومن غير l'hydrogène. Donc اللي كيتعاود هنا وهنا من غير الاكسجين والهيدروجين هو ال Mn. Donc هنايا عندي واحد Mn، هنايا عندي واحد Mn. ندوز l'étape اللي موراها، كنمشي ن équilibrer l'oxygène ب l'ajout ديال l'eau. هنايا عندي 4 les atomes ديال الاكسجين، هنا ما عنديش. Donc شحال غادي نزيد هنايا ديال الماء؟ غنزيد 4 ديال H2O. ندوز l'étape اللي موراها، كنمشي équilibrer l'hydrogène. Donc l'hydrogène هنايا ما عنديش، صفر، وهنايا عندي 4 fois 2، يعني 8 les atomes ديال l'hydrogène. Donc هنايا ما عنديش شحال باش ن équilibrer l'hydrogène ب l'ajout ديال ال H+، 8 H+، d'accord.. Ok, موراها كندوز les électrons. Les électrons قلنا فين كنضيفهم؟ واش جهه l'oxydant ولا réducteur؟ Les électrons ديما كيكونوا الجهه ديال l'oxydant. L'oxydant هنايا هو ال MnO4-. ديما اللي على اليسار. فين عندي ال MnO4-؟ هنا. Donc هنا فين غادي نزيد هنايا un électron, d'accord? وكنمشي نحسب هنايا les charges. هنا عندي 1 في moins 1 هي moins 1, 8 plus 1 هي plus 8. Donc هنا تبقى لي n في moins 1 هي moins n. هاد les deux flèches كيعنيو égal. هنا عندي 1 fois 2 هي 2. هاد ال H2O عندها صفر. وغنمشي نخرج هنايا ال n, غادي تجي ال L هنايا وغادي جوج غادي تجي لهنايا. Donc غتبقى لي moins 1 plus 8, ça fait 7, و 7 moins 2, ça fait 5. يعني n تجيني هي 5. Donc غنمشي نعوض هنايا n ب 5. صافي, كنمشي نمحي هادشي هذا. نتوما هادشي bien sûr غديروه في ال brouillon. Donc n شحال هي؟ هي 5, voilà. Alors فاش كنكتب هاد ال demi-équation الاول ديال ال couple الاول وال demi-équation ديال ال couple الثاني, كندير من تحت منهم هنايا واحد الخط هكا وكنمشي نشوف شحال عندي les électrons, يعني شحال عندي les électrons هنا وشحال عندي les électrons هنا. لاحظ معايا, عندي هنا واحد وهنا خمسة. Alors شنو كنمشي ندير؟ كنمشي هذا اللي عنده هنا واحد, كنمشي نجمع هذه كامله ونضربها في واحد un. وهذا اللي عنده هنا 5, كنمشي نجمع هذه كامله ونضرب هذا الشيء كامل fois 5. وكنجمع بحال اللي كنجمع بحال واحد المعادله, تجيني 5 ديال Fe2+. ما بقاليش هنا, ندوز للسطر اللي تحت منه, plus واحد, donc هذه تبقى هي هي, plus MnO4-, plus 8 ديال les H+. Les électrons ما كنكتبهمش. علاش؟ لانهم كيتختزلوا. صافي, غادي نلقى قد les électrons اللي عندي في les réactifs قد les électrons اللي عندي في les produits. Donc غادي يمكن لي ن simplifier بهم. Donc غادي نجمعهم مباشره هنايا. Donc كتبقى لي 5 في Fe2+ هي 5 Fe2+ aqueux, d'accord, plus MnO4-, plus MnO4- aqueux, plus 8 ديال les H+, 8 ديال H+ aqueux. Les électrons ما نكتبهمش. صافي, ساليت مع les réactifs, كندوز دابا les produits. Alors غندير هنايا flèche, غندير une seule flèche. Alors عندي هنايا 5 Fe3+ هي 5 Fe3+ aqueux, plus, ساليت مع هذا, نهبط لتحت, عندي Mn2+, واحد Mn2+ هي Mn2+, Mn2+, plus 4 H2O, 4 ديال les molécules ديال, voilà. وهذه هي l'équation اللي عندي ديال l'oxydoréduction. اذا هذه هي l'équation اللي حصلنا عليها ديال l'oxydoréduction. الله يعطيكم السر, اللي مازال ما ضابطش les équations ديال l'oxydoréduction, راه ضروري خصو يخدم هاد l'exemple هذا اللي غادي يبان قبلتكم. دربوا مزيان على les équations باش من بعد هادوك les étapes ولا ديال شفنا كيفاش كنديرو نحددو ديك le nombre ديال الالكترون كيولي très très facile. Finalement وصلنا la partie اللي عندنا مهمه, اللي هي كتصابر الدرس ديالنا ديال ال deuxième bac, les transformations lentes et transformations rapides. Donc, comme vous pouvez le voir, هاد la partie هادي قسمتها لثلاثه ديال الاجزاء, ثلاثه ديال العناوين. Donc غادي نشوفوا les définitions, les facteurs cinétiques et finalement les méthodes de suivi d'une transformation lente. Donc اول حاجه في les définitions, غادي نشوفوا فوقاش واحد la transformation اللي هي chimique كتكون lente وفوقاش كتكون rapide, او لا فوقاش واحد la transformation chimique عندي نحكم عليها بانها lente وفوقاش نحكم عليها بانها rapide. باش نفهموا هذا الشيء هذا مزيان, غادي ندوزو l'expérience. في هاد l'expérience هادي غادي نشوفوا الفرق بين réaction lente و réaction rapide. Donc كيف ما كتلاحظوا هنايا, غادي ناخذ deux béchers. Le premier contient 10 millilitres d'acide oxalique. L'acide oxalique, ال formule ديالو هي C2H2O4 à 0,5 mol litre moins 1, et le second contient 10 ml de sulfate de fer, la formule ديالو هي FeSO4 à 10 puissance moins 2 mol litre moins 1. Alors هاد les deux béchers هادو غادي نزيدو عليهم simultanément, في نفس الوقت, 5 millilitres d'acide chlorhydrique وغادي نشوفو اشنو غادي يحدث. اذا هذا هو ال bécher اللي فيه l'acide l'oxalique وهذا هو ال bécher اللي فيه ال sulfate de fer، صافي. اذا قلنا غادي نخوي في نفس الوقت. هنايا لاحظوا معايا، هنا غادي نزيد في كل bécher غادي نزيد 5 millilitres d'acide chlorhydrique وغادي نشوف شنو غادي يوقع. Donc لاحظوا معايا مزيان، voilà، voilà. Donc بالنسبه لهذا ال bécher numéro 2، كنلاحظوا اننا فاش زدنا عليه l'acide chlorhydrique، هنا في ال bécher اختفى اللون ديال l'acide chlorhydrique. شنو كيعني اللون اختفى ديال l'acide chlorhydrique؟ يعني ان la réaction راها وقعات، صافي. Par contre هنايا واخا زدنا l'acide chlorhydrique، ال bécher تما خدا اللون اللي كان في l'acide chlorhydrique. شنو كيعني هذا؟ كيعني بان la réaction مازال ما وقعتش. Donc شنو غادي ندير هنا باش توقع la réaction؟ غادي نقوم بتحريك هذا المحلول هذا اللي عندي وغادي حتى يصبح لي المحلول عديم اللون، incolore، voilà. Donc باش غادي يمكننا نحركوا هذاك المحلول، غادي نستعمل تما واحد spatule، voilà، وغادي نبقاو نحركوا المحلول حتى يصبح عديم اللون، بمعنى حتى تتم la réaction. Donc انا نزرب la vidéo هنا شي شويه، voilà. راه في نفس الوقت راه حنا كنحسبوا شحال ديال الوقت غادي تستغرق لي هذيك la réaction. Voilà، لاحظوا معايا، voilà، ها هو المحلول صبح لي هنايا عديم اللون، صافي. Donc بالنسبه للنتائج، لاحظ معايا، بالنسبه لل bécher numéro 1، ال numéro 1 اللي كان عندنا فيه l'acide l'oxalique، شحال استغرق لي ديال الوقت؟ استغرق لي 2 minutes و 30 secondes، 2 دقائق و30 ثانيه باش عاد تم la réaction. Par contre بالنسبه لل bécher numéro 2، دغيا وقعت لنا la réaction، يعني وقعت كنقولوا instantanée. Donc هادوك les réactions، en général les réactions اللي كيكونوا instantanées هما اللي كنسميوهم les réactions rapides. Par contre هادوك les réactions اللي كيحتاجوا لواحد المده زمنيه، واحد المده معينه ديال الوقت، هما اللي كنسميوهم réactions lentes. دابا من بعد ما شفنا l'expérience، on peut tirer les définitions ديال transformation rapide و transformation lente. Donc, une transformation rapide est une transformation qui se fait en une courte durée، كتكون مدة قصيرة ما يمكنليش نتبعها، de telle façon qu'on ne peut pas suivre son évolution en fonction du temps أو لا حتى ب les appareils de mesure. Par contre, les transformations lentes est une transformation qui se fait dans une certaine durée، تقدر تكون seconde، minute، heure، ainsi de suite, de telle façon qu'on suive son évolution en fonction du temps ou avec les appareils de mesure. Alors, on passe maintenant à la deuxième partie اللي هي les facteurs cinétiques. فاش كنقول facteur cinétique، شنو كنقصدو facteur cinétique؟ نخليكم مع l'expérience. في هاد l'expérience هادي غادي نشوفوا l'influence de la température. Donc باش غادي نتاكدوا بان la température واش كتاثر لنا على la réaction ولا لا، غادي ناخذوا هنايا 3 béchers، 1، 2 et 3. كل bécher هنا غادي يكون فيه 20 millilitres de la solution de thiosulfate de sodium à 0,2 mol par litre، وكل bécher غادي نزيدو عليه 20 millilitres de la solution d'acide chlorhydrique، ولكن ما غادي نزيد هاد la solution ديال l'acide chlorhydrique حتى غادي يكونوا عندي certaines conditions هنا اللي هما هادو. بالنسبه le bécher numéro 1، ما غادي نزيد عليه l'acide chlorhydrique حتى غادي يكون في واحد la température ambiante، بمعنى درجه الحراره العاديه ديال المختبر. وبالنسبه le bécher 2، ما غادي نزيد عليه l'acide chlorhydrique حتى غادي يكون خدا درجه الحراره ديال l'eau glacée، غادي نديروه في واحد ال cristallisoir d'eau glacée. وبالنسبه le bécher numéro 3، حتى هو ما يمكننا نزيدو عليه ولا ما غادي نزيدو عليه l'acide chlorhydrique حتى غادي ياخذ لنا، غادي نديروه في واحد la plaque chauffante. Donc غادي نبداو ب le bécher numéro 1 اللي قلنا غادي يكون في واحد la température اللي هي ambiante. Donc une fois غادي نزيد على هذاك، غادي نخوي في ال bécher solution ديال l'acide chlorhydrique، غادي ن déclencher ال chronomètre باش نحسب شحال ديال الوقت غادي تستغرق لنا هاد la réaction هادي. Donc لاحظوا معايا. نزربو هنا الفيديو شي شويه. Voilà et voilà. Donc la réaction راه سالات صافي. شحال استغرقت لنا هادي؟ تقريبا 22 secondes صافي. هذه بالنسبه لل bécher اللي كان عندي في à température ambiante. Alors بالنسبه le bécher 2 اللي قلنا غادي نديروه في cristallisoir d'eau glacée، كيف ما كتلاحظوا هنايا، ها هو عندي ال bécher déjà راه فيه ال solution هنايا، وهنايا عندي l'acide chlorhydrique. Donc une fois غادي نخوي هذاك l'acide chlorhydrique، غادي ن déclencher عاوتاني هذا ال chronomètre. وخصكم ديروا في بالكم بان راه déjà هاد ال bécher اللي عندنا راه خدا لي la température ديال هاد l'eau glacée اللي عندي. Voilà، لاحظوا معايا. Voilà، donc حنا خصنا نزربو la vidéo شي شويه. Voilà، la réaction est terminée. تقريبا شحال استغرقت لنا هادي ديال الوقت؟ تقريبا 8، ما بين 38 36 secondes. هذا بالنسبه لل bécher اللي كان عندنا في ال cristallisoir d'eau glacée. Donc كيف ما كتلاحظوا، le bécher 3 est sur une plaque chauffante. هذه هي ال plaque chauffante ديالي اللي عندي، d'accord. غادي نخلي normalement هذا ال bécher هذا حتى ياخذ لنا هذيك la température اللي درت انا فيها ال plaque chauffante ديالي. هذيك la température تقريبا تكون pas trop chaude، pas trop froide، وعاد غادي نزيد هنايا l'acide chlorhydrique. و une fois عاوتاني غادي نخوي l'acide chlorhydrique، غادي نخدم هنايا ال chronomètre باش نشوف شحال غادي تستغرق لنا هاد la réaction. تبعوا معايا. Voilà. La réaction donc est terminée تقريبا في 6 secondes. Donc غادي ندوزو مباشرة لل bilan، النتائج. Voilà، بالنسبة لل bécher، le bécher اللي كان في la température ambiante، شحال استغرقت لنا la réaction ديالو؟ 21 secondes. بالنسبة لل bécher اللي كان عندي في l'eau glacée، تقريبا la réaction استغرقت لنا 38 secondes. وبالنسبة لل bécher اللي كان في ال plaque chauffante، la réaction استغرقت لنا 6 secondes. Donc من هنا كيمكن نستنتجوا على ان la température influe sur la durée de la réaction chimique، بمعنى la température راها facteur cinétique. Donc اي حاجه كيمكن تاثرنا على la réaction chimique ديالنا كنسميوها facteur cinétique. Donc دابا من بعد ما شفنا l'expérience، كيمكن نستنتج على ان اي حاجه كت modifier la vitesse ديال ال réaction او لا كت modifier la durée ديال la réaction كنسميوها facteur cinétique. Donc facteur cinétique, tout paramètre capable d'influer la vitesse ديال réaction chimique او la durée ديال la réaction chimique. Alors parmi les facteurs cinétiques اللي شفنا، شفنا la température صافي، وشفنا la concentration initiale ديال les réactifs صافي. Donc شفنا على ان كل ما كتكون la température plus élevée، كل ما كتكون la durée ديال la réaction كتكون صغيره، وبالتالي ال vitesse ديال ال réaction كتكون كبيره. ونفس الشيء بالنسبه لل concentration، كل ما كانت ال concentration initiale ديال les réactifs plus élevée، كل ما استعملت concentration كبيره، كل ما كتكون la durée ديال la réaction كتكون صغيره بزاف، وبالتالي كتكون ال vitesse ديال la réaction chimique كتكون كبيره. Bon, finalement, nous allons arriver à la dernière partie, les 9 grand 2, les transformations lentes et les transformations rapides. Donc, قبل ما غادي نبدا، سبق لينا وقلنا على ان واحد transformation اللي هي اللي كتكون lente كيمكن لي نتبعها اما par l'œil او لا avec les appareils de mesure صافي. Donc دابا هذيك ال transformation اللي كتكون lente، غادي نشوفوا هنا في هاد la partie هادي اشنو هما les techniques ou bien les méthodes de suivi temporel des transformations lentes. صافي، قبل ما غادي نبدا خصكم ديروا في بالكم ان راه كاينين بزاف ديال les techniques ولا بزاف ديال les méthodes باش غادي يمكن انا نسويفي يمكن نتبع واحد ال réaction اللي هي ولا واحد transformation اللي هي lente. صافي، ولكن حنا غادي نقتصروا فقط على deux exemples بالنسبه لكل حاله. هذه من جهه، ومن جهه اخرى بالنسبه لهاد la partie هادي اللي فيها les techniques، غادي نقسموا هاد les techniques لجوج ديال الحالات. غادي نهضروا على الحاله اللي كتكون فيها transformation كتنتج لي ولا كيكونوا كيدخلوا فيها les ions. صافي، هنا comme vous voyez, pour suivre une transformation dans une solution faisant intervenir des ions، هذه هي الحاله الاولى. والحاله الثانيه غادي نهضروا على les transformations اللي كينتجوا لي par exemple gaz. Donc pour suivre l'évolution d'une transformation qui produit un gaz. Donc في هذه technique عندي جوج ديال الحالات. الحاله الاولى غادي نهضروا على les transformations اللي كيدخلوا لنا فيها les ions، والحاله الثانيه bien sûr ديما فاش كنقول transformation هنا راه كنهضر على les transformations lentes اللي كيمكن نتبعهم، والحاله الثانيه غادي نهضروا على les transformations اللي كينتجوا لي les gaz. Donc نبداو بالحاله الاولى بالنسبه لواحد les transformations اللي كيدخلوا لنا فيهم les ions. غادي نشوفوا شنو هما les techniques باش يمكن انا نتبع هاد transformation اللي كيكون عندها les ions. Donc, comme vous voyez, pour suivre une transformation dans une solution faisant intervenir des ions, on peut. كاينين بزاف les méthodes. صافي، الطريقه الاولى: étudier la variation de la conductivité de la solution via un conductimètre. غادي يكون عندي l'appareil، الجهاز ديال ال conductimètre، وبواسطه هذيك l'appareil ديال ال conductimètre غادي يمكن لي ن étudier la variation ديال la conductivité. هنا bien sûr راه كاين بزاف فيكم اللي غادي يكون نسى شنو هي la conductivité، شنو هي la conductance. هادشي كامل غادي نفصلو فيه في الدرس اللي غادي يجي مور هذا مباشره. Donc قلنا الطريقه الاولى باش نتبع واحد transformation اللي هي sûrement lente، ولكن هذيك ال transformation كيكونوا داخلين فيها les ions، كيمكن لي étudier la variation ديال ال conductivité. الطريقه الثانيه كيمكن ن mesurer ال pH، ولكن في الحاله اللي كيدخلوا لي فيها les ions H3O+ et HO-. Donc mesurer pH de la solution si elle contient les ions H3O+ و HO-. صافي، donc هنا عندي وكاين يمكن ندير ال titrage، كاينين بزاف les méthodes غادي نتعرفوا عليهم اكثر وبالتفاصيل في الدرس اللي قلنا غادي يجي مور هذا مباشره. Donc هادو قلنا هما الطرق ولا جوج ديال les exemples اللي غادي يمكن نتبع بهم واحد transformation lente كيدخلوا لنا فيها les ions. ندوزو دابا لواحد transformation اللي هي bien sûr lente ولكن كتنتج مثلا واحد الغاز. Donc pour suivre l'évolution d'une transformation qui produit un gaz, on peut. شنو هي الطريقه الاولى سيدي؟ Mesurer ال volume. غادي يمكن ن mesurer هنا ال volume، غادي ال volume bien sûr ديال هذاك الغاز، du gaz dégagé au-dessus de la cuve d'eau. صافي، هذه الطريقه الاولى. الطريقه الثانيه غادي يمكن mesurer l'augmentation de pression، والطريقه الثالثه غادي يمكن ن mesurer la décroissance ديال la masse. Donc بالنسبه les gaz، اما ن mesurer ال volume ولا ن mesurer l'augmentation ديال ال pression، او لا يمكن لي ن mesurer la décroissance ou bien la variation ديال la masse ديال هذاك الغاز. Donc هادو هما الطرق اللي كاينين بالنسبه لواحد les transformations اللي هما les ions، او لا بالنسبه لواحد les transformations qui produit un gaz.